عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل اللي قاعدين يتفرجوا فينا في micro décalé كما عودناكم كل اسبوع بالضحكه الحلوه. اليوم هبطنا للشارع التونسي، كما تعرفوا العودة المدرسية وما ادراك ما العودة المدرسية اللي هي مربوطة directement بحاجة اسمها études. زعما كي يقول المواطن التونسي تقرا études والا لا، عندي شكون يقرا études، زعما شنو تكون رده فعله؟ هذا نعرفوه بعضنا من الشارع التونسي، تابعونا. بديت تقرا études ولا لا؟ لا، ما نقراش études، c'est bon، تعديت المرحلة هذيك. شنو تعديتها المرحلة؟ يعني ما عادش. صغرونا انت، ما زلت تقرا études، مازلت تقرا انت. إيه، هذه عمري 21 سنة. ما زلت تقرا، تقرا 35. لا، l'étude ما تستحقوش تويك. علاه ما تستحقوا؟ خاطر c'est bon، تعديت من l'étude. شنو تعديت من l'études؟ ما فهمتش. يعني ما تستحقش. تخلص études ولا ما فهمتش؟ لا، ما فهمش علاش باش نقرا études يعني. قارية برشا انت، مع génie ولا؟ لا، مش انا هكاكا، يعني في secondaire تستحق l'étude وكفازت هذيك. وين تقرا انت تو؟ نقرا styliste modéliste في حلق الواد. ما تستحقش études؟ لا. خياطة بعد الوقت؟ مش خياطة برشا، ما نقراوش خياطة برشا. شو تقراو بالضبط؟ في صالة كفازت هذيك. في صالة، voilà، تقراو تشوف في صالة مثلا بعد الوقت. هاي. في صالة، تلقى في صالة باهي كي بعد الوقت تقرا. اي هكاك. انت تقرا études ولا؟ Quelle étude؟ Étude supérieure، étude inférieure. رجعت القراية تو. ماكش تقرا études؟ نقرا études ولا نقري études؟ تقرا études. لا لا، نقري études. تكبر صغير انت. 54 سنة. نعم. 54 سنة. زيد ثبت. 54 سنة. نعم. ما شاء الله، ما يضرش عليك، عمرك 19 سنة. والله؟ أي ما شاء الله، حتى انت زادت تبارك الله عليك، ما زلت صغير. دخت انا تو. كيفاش دخت؟ وقفتك باش نسرك على l'étude. على l'études؟ بالرسمي jeune jeune. لا لا لا، الحمد لله الحمد لله. باش تاكل ما؟ لا، فما سر، فما سر. قريت برشا études وانت صغير ولا؟ برشا études وخدمت برشا études وقريت برشا études وعملت des formations وعملت. كل في l'études. كل في l'études. ها هو تقراو l'études توليو 54 سنة. ايه. ما تكبروش. Sûr sûr ما تكبروش. هذوما من الاجيال، اجيال السبعينات اللي قرينا على اللوحة وقرينا على الصحة. معرس انت تو؟ معرس وعندي صغار وما شاء الله. يا خويا ربي معك. السلام عليكم. رجعت بديت تقرا études ولا رجعت القراية؟ ان شاء الله رجعت، نحن فرحانين اللي رجعت. فرحانة، بديت تقرا études انت ولا؟ اي، انا توا عزوزه في 65 سنة. انت صغيرة؟ انت كبيرة، صغيرة انت. بالك من امك. بديت تقرا études ولا؟ لا لا. علاش وقيت رجعت القراية تو؟ ايه حسرة، عندي برشا بدل. نبعثك لشكون؟ عندي اميره بن علي، تعرفها استاذه معروفة تقري études. كي مسيش. قري ما شاء الله. رخيصة حتى الاسهم رخيصة مش normal. اي 150 في الشهر. بطلت عندي برشا. شنو؟ ما مو تقرا انت؟ لا لا. صغيرة، عمرك 14 سنة هكا. 14 تخزر لي. صغيرة ذي جيت صغيرة. عمري 27 سنة قدام. ما شاء الله. ما يدورش عليك. تصور انا نغزر لك نحسبك صغيرة. لا لا، عمري 27 سنة وما ما شاء الله. شوف الدنيا يا انا ما عادش نحكي في العباد ولا عباد تبدلت ولا كيفاش؟ انا معرسة، عندي زوج صغار، عندي تو 5 سنين، juste هبطت. ولادك تو انت ولادك تقراو études زوز؟ لا، وليدي بركة يزي. ولادك يزي. نوفر لوليدي، c'est bon، يعني جوي باهي. ما شاء الله، ربي يفضلهم. عايشك. يفضلك المسيو. عايشك. رج ما تعرستوا وكو باقي صغيرة. عرست بنت 22 سنة. ما شاء الله يا توانسة. اي تو عندي بنية وولاد ان شاء الله، سنة ولدي تحضيري، بنتي مازالت صغيرة. قرينا études ياخذوا صغار، انت بس قريت برشا études وانت صغيرة. ما قريت الجملة. حد سيدي. وقفنا واحد تويك قال قرا برشا études هو صغير، قعد صغير، فهمت؟ لا. ما قريتش études. معناتها يا توانسة حتى كي ما تقراش études تقعد صغير، معناتها فما سر ما نعرفش شنو، اما تو نكتشفوه. اللي هو في الصغر معناتها الانسان يقعد صغير. يمكن. الحمد لله رجعت القراية عاد. ايه القراية. اسمع. رجع التعليم. مش اسمه التعليم. التعليم. اي جنقل. اما القراية ذي كلمة تونسية. التعليم رجع. نتمنى من الشعراء التوانسة كيما شاعر. إيه لا مش شاعر. لا. فيلسوف. كلمة مش نقولها. فيلسوف فيلسوف. توانسة. ريت مصر. ما نعرف وين. انا في l'avenue توا. قلت لك شعراء توانسة، هي فرصة ذيك اللي يسمعوا. مصر قبل كانت لغتهم لا تتلحنش ورزينه. جاوا جماعة الشعر والمثقفين والموسيقيين بداوا يبدلوا في شوية كلمات، اللغة بقات بدات كلمات ولات حلاوة ولات خفيفة ولاو يخدموا بها. شوف انت توا مصر يعني العمل الثقافي قداش يدخل لها في مهم. باهي تو القراية رجعت والتعليم رجع. هيا كيفاش بديت تبدا études ترجع études؟ انا نرجع études. انا قريته فيه. شنو قريته فيه؟ ديما نقراو راهو. تقري études انت؟ نتعلموا. تقري études انت تقري؟ لا ما نقريش انا. شنو ما تقريش؟ لا ما نقريش études. سمعنا بيك تو قالوا برا نمشي مسيو. سمعت بيا ما سمعت. تقري 250 في الشهر. سلاني بيا. عندنا شوية كلام 12 تلميذه في القهوة قاعدين يحبوا الاستاذ باهي. انا شوف انا عندي رغبة. تعاوننا ولا؟ انا عندي 12 تلميذ عندي تحسبنا الواحد على 100,000 في الشهر. لا ما نقريش efficace. لا انا حتى كان مش نقري بلاش. ما شاء الله. هو المواطن اللي بالرسمي باش يعاون ويدز البلاد قدام قدام قدام. بلاش نعم. 250 راهو بلاش. ودرس مش يقروا فيهم في درس، فهمت؟ لا خاطر هو يقري فيه في القسم، فهمت؟ لا دروس تقريهم انت مثلا؟ ما عنديش انا. كليلة ودمنا. شنو هي؟ حيرانه. حيرانه ليه؟ حيرانه ليه؟ ام كلثوم هذه. لا انا حتى على ذكر كلامك. انت استاذ؟ انا لا مانيش استاذ، انا تو فيلسوف. لا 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 انا مواطن عادي. انا مواطن عادي، فهمت؟ لا وخدمنا وقريت études خلصنا التقاعد وانا ضد les études. شوف بعد تقاعد حب يطور من روحه ويقري études. انا ضد les études. Ah bon؟ اي نعم. شوف انا بك تقري في الدار. خلينا نكلمك. ما اعطينا المعلومة كي تحكي حكاية جيب لنا منين؟ مصدرها منين؟ منين جيبها منين؟ ما كانش نمشيو اخويا نمشيو نقدموا تفهم جوزيف هذه. ان شاء الله ربي يفضلك. اسمعني نكلمك. اللي يحب يقرا عن روحه. واللي ما يحبش يقرا. وانا انا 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 قريت، انا انا مولود عام 47. تسمع فيا؟ قرونا، انا اول ما قريت خاصة الفرنساوي قرونا فرانسيس. تعرف ايش يعمل معلم؟ مازلنا في الابتدائي قبل نمشي واحد، ايش يعمل؟ وقت اللي يري القسم فيه نسبة ضعفت يولي يعمل لنا ساعة وساعة ونص بلاش، خاصة فك المواد اللي ضعفها. توا ولات تجارة معلم. ريت تجارة. قل لهم تجارة. قل لهم مش عندي ما قل لهم حتى. شوف أنا إلى حد الآن من 56 ما ليتش تونس يطلع عالم علامة. إن شاء الله تونس بخير. إيه إن شاء الله قراية قوية وتخرج تلامذة قويين. صحيت. رجعت القراية Normalement. رجعت تقرا études ولا؟ لا أنا ما قراش، تخرجت déjà journaliste. Impossible. C'est possible. Impossible. C'est possible. Impossible. C'est possible. تخرج شنو؟ من قريت؟ بعد صحافة. Très très bien. تو توليش تقري études انت؟ Normalement. كيفاش تقري؟ كيفاش نقريهم études؟ نعمل groupe شدو في الدار. قداش السوم تاعك؟ قداش السوم؟ ما نعرفش، انا عمري ما جربت. انت تعرف السويمه؟ لا نسالك انت معناتها ادرى، معناتها انت انا ما نعرفش. عندك شهادتك تعرف. انا متخرجة مش نقرا études. تقري؟ لا نقري لا نقرا، نمشي نتخرج، نمشي نخدم على روحي، نمشي نخدم اللي انا قريته. À part القراية، à part انك تخدم معناتها. تقري études في الدار. ما قريش études في الدار. تقري صحافة. شكون باش يقرا journalisme في الصحة؟ شكون باش يقرا journalisme؟ فما صغيرات يحبوا هكا. انا مع الانستغرام نهار كامل يعملوا كيف. لا لا c'est pas possible. لا لا 150. لا واه لا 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 الصحافة ما تتقرا. 50 150. لا لا عندي 10 صغار هنا. نقري حاجة أخرى يا ما journaliste. شنو هي الحاجة أخرى؟ Anglais, français. تعرف anglais؟ Bien sûr. Français. Bien sûr. معناتها somme le gros 200 دينار personne. Personne 200 دينار. Ça va نعمل رانج روفر انا هكايا. نعمل رانج انا. الاستداءات تدفع TVA بعد تدفع برشا حاجات. لا ما ندفع شيء كان باش نقري في الدار. لا تدفع الدولة لازمك تدفع. على 200 دينار حسيلو تدفع 80% للدولة. هاي parfait. C'est bien. خارجة ربحة على الاخر. علاه خرجت؟ هاك تبارك الله تخدم au même temps تخدم في الدار. C'est bien، عجبتني فكرتك. حلوة ولا؟ حلوه. رجعت القراية توا؟ بديت تقرا études؟ لا، ماني fac، سني fac. شنو؟ fac université يعني. قلت لي كلمة بي سي 2، MBC 2. ليه؟ بديت تقرا études؟ ليه؟ من وقت نقرا في l'université études. Ah bon؟ Oui. عندي خالي قرا études في l'université. مازلنا ما نعرفوش هكاكا. تحب تقرا عند خالي؟ شنو ساعة ال spécialité؟ كل شيء. لا، ما نحبش مالا. كل شيء قاري 50 دينار في الشهر. كهو. Par mois. اه non، ما اذا ماهوش prof مالا. Efficace، efficace، بعد الوقت ما يقلقوا تو برك كلمته 10. كيفاش عندي نعمل في العمر؟ اه تو نشوف. خلينا رقمك من بعد وكذا وباش نتصل. باهي، ان شاء الله، ان شاء الله. انت شوية تقري études ان شاء الله. عليه من 12 concurrence خالي وكذا، راني نتغشش. نسرق له الخدمة. توا القراية راجعه. بديت تقرا études ولا؟ ليه، ما نقراش، كملت القراية. شنو؟ كملت القراية، عندي برشا. كما بطلت القراية معناها؟ كملت، قريت وكملت. شنو اللي قريته؟ كما زدت صغيرة انت. اي، ما زدت صغيرة وقريت. قديش؟ كان 25. 25؟ شو اللي 25؟ عمري 25. بالي كان زينة حاجه. لا لا، 25. قريت l'étude الكل الكل؟ الكل، عملتهم الكل. هذيك قعدت صغيره. هذيك قعدت صغيرة خاطر كملتهم الكل، الشهادات الكل. شنو تخرجت من بعد ما قريت؟ ما كملتش القراية. قريت، اللي يقرا études ما يكملش القرايه، ولا معناتها شوف l'étude شو يعمل، معناتها خلاها تخرج من القراية مستقبلها يضيع. اللي ضاع معناتها تو انا كي خرجت من l'études مستقبلي ضاع. بطلت l'études وكل شيء، معناتها voilà، c'est ça le problème في تونس. امراة شوف كيفاش عمرها 7 15 سنه، معناتها قرات études خلات صغار اما مستقبلها ضاع. مستقبلي ضاع خاطر خرجت من l'études، خسارة. في تونس. Ça fait mal au cœur، هذه تونس، ça fait mal au cœur، قلت هذه تونس. ماشية. ماشي البنك، حاجتي بغادي. ماشي البنكة؟ عندك برشا فلوس انت. باش ناخذ بها راجل. باش تاخذ بها راجل. ما زلت ماكش معرس؟ خلي نوصل البنك نجي. قل لي عاد. ما بقاش وقت ولا بنك. مازال بكري، مازال تو كلموك تاع البنك. اي تو البنك، تو وصل البنك. قول لي قول لي قول لي. رجعت القراية توا. ما عندي صغار، عندي كان ربي راجل. انت باش تقرا قريت sixième يزي. راجعت القراية عاد. اي لا، مازلت. ها؟ مازلت ما رجعت. شو اللي مازلت؟ انا مازلت ما رجعت. ليه عندك شعرك فازيتك؟ ليه، هبطت نعمل في test في بورقيبة school. في test. ناوي الخروج انت؟ لا لا. يقول لي بديت تقرا études ولا؟ اي بالطبيعة. قداش من مرة؟ لحظة، من بداية سبتمبر. بديت تقرا في l'études؟ اي. قداش في الشهر؟ 40. 40 دينار؟ اي. شكون؟ ما حتى عندي شكون انا خالي يقرب 20. درنا عليه. استندت لك انا عندي تو 10 في القهوة يستناو، هاي الطفلة ذي معاهم. 10 ماشيين ب 20 دينار في الشهر يقراو. ساعدك. يقري اللغات الكل. يقري جابونية. يقري لا هو اللي يمشي بنغلاديش. يقري جابوني. يقري ياباني. يقري هونغ كونغ. هكا هو. français ولا ما يفهموش. شنو رايك؟ اي بالطبيعة. موافقة. هما في الحساب جملة راهو. عربية جملة. 20 دينار. ويقري طبخ. طبخ، ليه ما عندي من عندي التطبيق. Gratuit راهو ب 5000، زيد 5000. هاي message. Message، هاي درنا عليه، نمشي معاه. ال look هذا قداش عندك عملت؟ 3 سنين. 3 سنين. محلاه ال look. هاي. ياسر، وابوك ما يقولك شيء؟ أول ما عملته شهرين ما بتش في الدار. إن شاء الله كل عام وأنت برا من الدار. ليه، في دار ماماتي معناها. دار ماماتك، وماماتك ما قالتلك شيء؟ ليه. تفرح ماماتك، تحسبك عملت عركة هذيك. ليه، ماماتي ما هو فرحانة خاطر نعاون فيها ونقضي معاها على بالها. نقرا fac. نقرا première faculté. انت تقرا première faculté؟ وعمري 20 سنة. وانت تقرا faculté؟ Oui. خصك في الروضة. أما هكا هو. يا خرط مش مريض؟ لا. لا، الحليب مش مريقل. الحليب مش اي. تقراو études ولا؟ لا. قرايه رجعت، شو تقولي لا؟ فماش études في ال fac. شو؟ فماش études في ال fac. عندي خالي قري études. فيش شنو هي ال matière؟ matière قري matière tout ce qui est fac. اول مرة نسمع بيه. شنو اللي تسمع بيه؟ études في ال fac. جلول معروف، جلول اللي قري في ال fac. ما عرفتوش، ما عرفتوش. 30 دينار. في الشهر ولا في ال séance؟ الشهر. توا لمت له 70 طفله. الاولاد ما قريهمش جملة هو. 210,000 في الشهر نحكي لك. لا، نحسب فيهم قد ايه يجيو. إيه، في العام معناتها انت. ليه، قداش يجيو في الشهر؟ ربي يزيد ويخدم على روحه وتحسب له وانت زاد. توا خالي يقول لي ايش عامله في l'études. تو شوف ونقول لك. شوف تقول لي انت تو ايش عامله، ماكش تقرا في مانيش نقرا études. voilà، معناتها قيدها هذه باش تدخل وانت زاد تقرا في l'études. اي تدخل. les jeunes هكايا ما يقراوش études، راه c'est pas logique. راه شوف حالتكم كيفاش باش études. كيفاش نقراو études باش نطويل؟ باش تتبدلوا، باش تولوا حاجة اخرى. par exemple قرات études، شوف كيفاش ولات بيضة. ها سكين. صحتكم وكذا وشعركم يتششر وحده من études. كاو ولا نقراو études.